السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. بسم الله، غادي نحضر معكم اليوم الكسكسو ديال البلبوله. بالنسبة للبنات المبتدئات، عندي كيلو لارب ديال البلبوله ديال الكسكسو متوسطه، كتكون كنغسلوها مزيان حتى كيولي الماء صافي فيها، ما كيبقاش داك الطحين اللي كيكون، وكنخليوها على جنب. وغادي نحضر المرقه. بسم الله، غادي ناخذ انا الطرف ديال الدجاج. حنا كنعرفوا لحم الراس كيديروا باللحم الراس، ولكن انا هذه المرة غادي نديرو باللحم ديال الدجاج. كناخذ بصله كنقطعها، الدجاج كناخذو على حسب الافراد اللي عندنا في البيت. بسم الله، غادي ناخذ كاس ديال الزيت وغادي نزيد كاس ديال الماء. غادي ناخذ مطيشه وحده متوسطه كنقطعها وغنحتفظ بجوج حتى نحكهم. غادي ندير التوابل: معلقه كبيرة ديال السكينجبير، معلقه مع مرش ديال البزار، معلقه كبيرة عامرة ديال الخرقوم، والملحه على حسب الذوق. غادي نردها تشحر ما تنزل لينا ديك البصله ومطيشه. بسم الله، من بعد ما تشحرات لينا الطنجره غادي نكب فيها الماء. كنديروا القياس الماء اللي غادي يهز لينا الخضرة. انا درت هنايا جوج قرعات تقريبا 2 لتر ديال الماء. هانتوما كتشوفوا غادي نخليها حتى كتغلي. دابا غادي ندوز للكسكسو. كناخذو من الماء بحال هكذا، كنعصرو مزيان. هانتوما كتشوفوا الماء ديالو كي كيولي صافي، راه قلنا حتى كيولي صافي. عندي هنا نص كاس ديال الزيت، كندهن بالربع في الاول وكيبقى لي الربع حتى نعاود ندير له التفويره. وكنديروا الملحة على حسب الذوق. دابا غادي ندير الخضرة من بعد ما غلات ليا الطنجره. غادي ندير الخضرة كلها اللي كتحتاج الكسكسو. عندي هنا جوج مطيشات حكيتهم، قلنا مطيشات غير صغار شوية، غادي نديرهم في الطنجره حتى هما. وغادي ندير القرعة. هذا هو الكسكسو ديالنا. التفويره الاولى انا غطيته، كنغطيوه بالغطايه، ضروري كنغطي الكسكس بالغطايه باش كيرجع له داك البخار، باش كيطيب لي دغيا البلبوله، لان كنعرفوها شوية قاصحة ماشي بحال الكسكسو الاخر. كندير الكاس الاول، غير تبعوا معايا بالتفاصيل غادي يجيكم كسكسو هو هذاك. غادي نعمر كاس واحد اخر، غادي نزيدو وغادي نخليوه حتى يشرب داك الماء اللي درنا ليه، وعاد غادي نديرو يتفور. التفور ديالو راه كنخليه ربع ساعة حتى كيبدا البخار يطلع، عاد كنحسب ربع ساعة ونعاود عاوتاني التفويره الثانية حتى كيبدا يطلع فيه البخار كامل، وعاد كنحسب عاوتاني ربع ساعة واحدة اخرى. صافي كنحيدو، كيجينا مع الخضرة نيشان هو هذاك. كنزيد ربع كاس الزيت اللي بقى، هانتوما كتشوفوه كي كيبقى حبه حبه، هانتوما معزول، ما تخافوا ليه يتعجن لا والو. صافي من بعد ما شرب لينا هذا الماء غادي نديرو عاوتاني الكسكاس، نديرو يتفور التفويره الثانية. انا درت له غير جوج، غير هو السر ديالو باش كيطيب دغيا. كنغطيه ماشي بحال الكسكسو الاخر، كنديرو الغطايه ديال الكسكاس ونخليه. صافي هذه هي التفويره الثانية، هانتوما كتشوفوا دابا راه وجد. كيوجد بحالو بحال الخضرة، ملي كطيب الخضرة مع الدجاج كنعرفوا راه كسكسو حتى هو طاب. صافي كنحيدوه. صافي ديال المريقه كتبقى هي هذيك القياس ديالنا، ما كنديروش داك الماء بزاف. انا درت لي 2 لتر ديال الماء، صافي معاود جبتو لان الدجاج دغيا كيطيب والخضره دغيا كطيب. صافي بسم الله غادي نسقيه. انا ما سقيتوش كل داك الكسكسو اللي درت، لان كاين اللي باغية باللبن. نتوما كنسقيو مريقه هي الاولى، وما نجريوش بزاف. وهذا هو الكسكسو ديالنا واجد، وبالصحه والراحة. وكنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف المشاهدة والتشجيعات ديالكم، وتبارك الله عليكم. والى اللقاء الوصفة اخرى ان شاء الله باذن الله.